الحمل ثقيل، لكن هذا قدرك، وعلى الكبير أن يتقبل قدره. منذ البداية كان كل شيء واضح، لا يمكن العودة، خلاص الأمور انتهت، كل الأمور انتهت، لا أعلم الأسباب. يبدو أن كل صاحب عهد سيعود، وكل صاحب ماضي سيعود، وكل صاحب أيام سيلتقي بأيامه وسيجتمع بذكرياته. كل هذا أصبح واقع اليوم.